بالنسبة للعرايس شحال تياخذوا لينا ديال الوقت؟ حيت جاني تساؤل، شي وحده تتخدم les mariées بغات تاخذ فكره. الله يخليك، واش ممكن تقول لينا بالنسبة للعروسه شحال ديال الوقت خاصنا نخدموا ليها في الميك اب؟ الوقت على حسب داك le service خاصو هذا، mais حنا les mariées normalement تتجلس بين ساعة ساعة ونص. علاش؟ حيت فيها préparation de la peau، فيها ماسك، فيها modelage، فيها finition، تتكون la finition اكثر من الميك اب هذا، حيت نهار spécial تكونوا تصاور ليها بقاو à vie، وليدات ان شاء الله تيشوفوا داك التصاورات، يعني خاص vraiment يكون داكشي fini. وتنعاونوا حتى les photographes، يعني فاش يكون traitement de photo تيكونوا تصاور بزاف، ما يمكنش كل ساعة كل تصويره يجلس فيها ساعة ديال ال traitement، alors خاص تكون la finition. هذا هو خدمتنا حنا كمختصين، علاش تنخدموا في les mariées. Par contre maquilleur تكون صالون جبهة ما دير فيه حتى 15 minutes ماشي مشكل. La mariée تقدر normalement فاش نشدو mariée تنعطيوها ساعة ونص ديال ال make-up، bien sûr فيها هضرات، تيجيها appel، تجيها هادي، وعاد فيها الخدمة la finition داكشي. يعني la mariée خاصك vraiment تعطي الوقت كل حاجه، هذا قانون عالمي فيما مشيتي، خاص vraiment la mariée تعطي le temps، هذا نهار spécial. وتتبقى على حساب كل واحد، يعني كاين اللي داير خفيفه، كاين اللي كي قلت لكم ساعة normalement. الا كنتي ب les préparations بكلشي، ما كاين لا هضره لا والو، la mariée تاخذ لنا سويعه د المكانه. كانت فيها شوية ديال هذا، حنا تنعطيو ساعة ونص، حيت عارفين ان تكون المشاورات يجيو، كاين اللي تيطلع على la mariée، واخا راه interdit تطلع على la mariée نهار فاش تكون تتصاوب الميك اب. بالنسبة les détails ديال la mariée، هو نيت هو le programme اللي تنقريو، كيفاش ت préparer هذا la finition، كيفاش تخدم مع la mariée، يعني de A à Z، حيت make-up artist مديور la mariée، افلام، كليبات، برامج، كلشي صافي. وتا bien sûr la qualité تتكون طالعه، داكشي تا هو تنقريوه، شنو يتشرا، شنو ما يتشراش، كيفاش تكون la finition، كيفاش هذا، au même temps كيفاش تبان naturelle 100%، تبان هي زوينة ماشي دايرة 10 كيلو ديال الميك اب. حيت داكشي بزاف تلاحظ التساؤل، تيجي تقول لي mariée ما باين والو، بحال ما داير والو. هادشي اللي حنا بغينا، la mariée تبان هي زوينه، ما يبانش هذا هو. Par contre بحال الحجبان تيتصاوبوا زغبه زغبه بحال ال microblading، le teint تيبان peau de bébé، la peau ديالها تبان زوينه، الفما تيبان طبيعي، كلشي خصو يبان طبيعي، شفاره يبانو naturel، ماشي لابسه شطابه فوق عينيها. Alors هادي هي خدمة للمختصين، بحال les stars de Hollywood، تكون la mariée star داك النهار، les stars de Hollywood، تشوف la star داخله تشوفها تقول واو، بحال جينيفر لوبيز، بحال تبان لك خطيره، مسحات الميك اب تبداو يبانو les défauts. صافي، كاين شي تساؤل اخر؟ مرحبا.